لا نسكن بحيلي انا بعلي سوس بلديه بير مراد رايس، في عمري 66 سنة متقاعد. واش راك عمي علال؟ هذه غيبه يا خويا عمي علال، واش راك؟ واش راكم؟ bien ما شاء الله، راهي نور انت. راني نسقم في الحي، راني نغرس في النوار، راني نصبغ، راني نجيب حجره نحطها، حاجة بنوات نسبقهم نحطهم باش نزين الحي شوية. عندنا واحد 10 سنين كانت مزبلة، كانوا يرموا لنا الزبل هنايا والفوقه كيف كيف، parce que كيما راك تشوف الحيط كان موسخ وكان الفوقه ما كان والو، ما كان مغروس كذا. تتسقم البلاد تاعك، حومتك، بدا بالحي ديالك خويا، بداو في حومتكم، كل واحد بالي، كل واحد ينقي حومته. روح شري بدون صبيغه، روح شري، ما تكليش على البلدية ولا على الولاية، وزوج اشروا بدون صبيغه، هذيك براسها معفونه روحوا نقيوها وتشوف كيفاش تبان لكم. بلاصة راهي les jeunes خويا، ماذا بينا هاد les jeunes حنا رانا نورو لهم ليهم حنا ليهم اللي راهو كلش هذا اللي داروا هاد الحركة هذا، والله غير قلبنا غير تشرح، ما نجمش نقول لك انا تشوف راني زدت كاع، راني نزيد نولع. درت les trois A، Algérie la fleur و Algérie en couleur، وباش تولي البلاد هكذايا لازم نتحدوا حنا كيما راكم تقولوا خاوه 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 خاوه، كيف كيف في ال noir ولا في النقا ولا في صبيغه، اللي يقدر يحكم بدون يديسيني يدير طابلو شباب قدام دارو، هذيك البلاصة راهي معفونه منا يديرها تولي نظره شابه. صبابط بالونات مرميين مقطعين هكذا، نديرو تقبه من الفوق نعمرو بالتراب ونشكلو لنا الصباط على كتو مازالو جديد باش انا نرميه الصباط. انا شفتو كيما هكذاك درت له تراب ودرت له plante، صبغتو بدلت له ال look ديالو. Les couleurs c'est la vie, la meilleure couleur c'est le vert et le vert c'est l'espoir.